السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة أسرع الوصفات. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم وصفة من الوصفات الطبيعية والمجربة لعلاج شيب الشعر والتخلص نهائيا من الشيب وأيضا الشيب المبكر. بالنسبة لشيب الشعر هناك من يقول هو وقار ولكن هناك ناس هم في سن صغيرة ويعانون من هذا المشكل بسبب عدة عوامل وبسبب عدة أشياء تؤثر على هذا المشكل. أهم عامل في هذا الموضوع هو العامل الوراثي، يؤثر بشكل كبير جدا في ظهور شيب الشعر وخاصة الشيب المبكر. أيضا هناك العامل النفسي، وهناك الصبغات الكيميائية التي تستعملها مؤخرا النساء بكثرة، تؤثر بشكل يعني رهيب جدا في انتشار شيب الشعر وخروجه في وقت وفي سن مبكرة جدا. لذلك أنصح بتفادي هذه المؤثرات والتقليل منها، خاصة النساء اللواتي يستعملن الصبغات الكيميائية. أيضا بالنسبة لمشكل الشيب، هو مشكل صعب جدا، يعني يصعب علاجه. لذلك قدمت لكم وصفة للعلاج الخارجي، وهناك بعض النصائح للعلاج الداخلي. يعني نبدأ بالعلاج الداخلي وندعمه بالوصفات الطبيعية الخارجية. من بين الأشياء التي أنصح باستعمالها وبتناولها للتخفيف من هذا المشكل، وهي الثوم الناء. يعني دائما نحاول أننا ندخل مادة الثوم في الأكل ويكون ناء. يعني مثلا إذا عملنا طبق سلطة، نقوم ببشر فص صغير من الثوم على طبق السلطة وعلى أطباقنا التي نتناولها. دائما نقوم بإضافة الثوم. هو مفيد جدا على العموم للجسم. أيضا أنصح بتناول الكرنب. هو من الخضر الغنية المفيدة، الغنية بالزنك المفيدة للجسم. أيضا هناك نقطة مهمة جدا، وهي تناول ملعقة صغيرة من حبة البركة يوميا قبل النوم مباشرة. ملعقة صغيرة من حبة البركة لمدة شهر، يعني نداوم عليها مدة شهر، وتساعد كثيرا في التخلص من هذا المشكل. وبعدها نستعمل هذه الوصفة، وضروري جدا أننا نداوم عليها على الأقل مدة 3 أشهر. يعني لن تظهر النتيجة، تظهر بسيطة جدا في الشهر الأول، وبالتالي ضروري جدا المداومة عليها 3 أشهر حتى نحصل على النتيجة المطلوبة. أيضا هذه الوصفة مفيدة جدا للشعر، مغذية، لا تسبب أي ضرر، تعمل على علاج تساقط الشعر، وأيضا تعمل على نمو الشعر وتطويل الشعر. آسفة إن أكثرت عليكم في الكلام، ولكن كل هذه النقاط مهمة جدا في نجاح الوصفة. قبل ما أبدأ في طريقة تحضير وعمل هذه الوصفة، أتمنى منكم أحبائي لايك وشير للفيديو حتى يستفيد أكبر عدد من الناس. أيضا أتمنى من الذين أول مرة يزوروا قناتي لا يبخلوا علي بدعمي والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وسأحاول إفادتكم بأنجح الوصفات، وأكيد أنتظر آراءكم وتعليقاتكم الجميلة. نبدأ في عمل الوصفة. نحتاج أول شيء إلى زيت جوز الهند الطبيعي أو الأصلي. من الأحسن أن النوعية تكون جيدة حتى نضمن نجاح الوصفة. نأخذ تقريبا مقدار 3 ملاعق كبيرة أو حتى 4 ملاعق كبيرة من زيت جوز الهند على حسب الشعر. نضيف تقريبا 3 ملاعق من زيت جوز الهند الخام. نضيف لها تقريبا ملعقة صغيرة من الكركم. بالنسبة للكركم أكيد نستعمل الكركم الطبيعي، يعني بدون أي إضافات، بدون أي ملونات غذائية.
إذا أردنا التأكد من أنه طبيعي يعني نشتريه عبارة عن أعواد ونطحنه في المنزل. ملعقة صغيرة إلى 3 ملاعق كبيرة من زيت جوز الهند. نخلط جيدا المكونين مع بعض. ثم نأخذ هذا الخليط ونضعه في حمام مائي، يعني لا نضعه على النار مباشرة، خاصة إذا كان زيت جوز الهند جامد في وقت البرد. نضع الخليط على حمام مائي ونستمر في التحريك حتى يسخن الزيت جيدا، يعني نحس أن الزيت أصبح ساخن قليلا. وبعدها نأخذ الإناء ونترك هذا الزيت يبرد ويهدأ قليلا، ثم نضيف مكون آخر وهو الليمون. نضيف تقريبا مقدار ملعقة صغيرة من عصير الليمون. ونخلط جيدا المكونات. مع بعض، وبعدها نقوم بتطبيق هذه الخلطة على الشعر. نطبقها على الشعر من الجذور، نركز جيدا على الجذور، وباقي الخليط نوزعه على الأطراف. ثم نقوم بعمل مساج خفيف برؤوس الأصابع. نقلب الشعر أيضا ونقوم بعمل مساج بحركات دائرية برؤوس الأصابع فقط. نترك هذا الخليط على الشعر على الأقل ساعة إلى ساعة ونصف، وبعدها نقوم بغسله. نكرر هذه الوصفة مرتين في الأسبوع ونداوم عليها قلت على الأقل 3 أشهر. مع المداومة ومع الوقت ستلاحظون نتيجة رائعة جدا إن شاء الله. هذه هي الوصفة لليوم، أتمنى أني أكون قد أفدتكم ولو بالقليل. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.